السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبنا في كل مكان، متابعي قناة مستر أحمد علي المصري. يا رب تكونوا بخير وفي أسعد حال. الحقيقة الفيديو ده موجه لطلاب الصف الأول الثانوي دفعة التابلت. ولو انت اول مرة تشاهد القناة شرفني بالاشتراك ودوس لايك، وما تنساش تفعل الجرس عشان يجيلك كل جديد، وتشير الفيديو عشان غيرك يستفيد. الناس اللي داخلة المرحلة الثانوية ولسه بتذاكر بنفس الطريقة بتاعة تالتة اعدادي، طبعا الموضوع دوت ما ينفعش. ازاي يا مستر؟ ده انا كنت بذاكر بطريقة ممتازة جدا وجايب درجة عالية جدا في تالتة اعدادي. طبعا ده شيء عظيم وكويس انك كنت بتذاكر وجايب درجة كويسة في تالتة اعدادي، سواء كنت طالب او طالبة. بس خلي بالك النظام الجديد اللي انت داخل عليه او اللي انت دخلت عليه في اولى ثانوي، النظام دوت مختلف عن تالتة اعدادي. عشان تعرف ايه هو النظام الجديد وازاي هو مختلف، لازم تبقى عارف ايه هي طبيعة هذا النظام الجديد. طبعا النظام بيعتمد على التابلت، والحقيقة نظام الامتحان اتغير عن تالتة اعدادي. يعني ايه؟ يعني الامتحان دلوقتي بقى امتحان الكتروني. الاول كانت اولى ثانوي امتحان ورقي بيحط مستشار المادة، وفي النهاية بيبقى امتحان لذيذ وجميل. الحقيقة دلوقتي الامتحان بقى الكتروني، بتحط مؤسسة وبيبقى طبعا كذا امتحان، وهذه الامتحانات بتتساوى في درجة الصعوبة. مش بنقول الصعوبة يعني انت مش هتعرف تحل، ولكن الصعوبة يعني سيادتك بيعتمد على موضوع انك تفهم المادة بتاعتك، المادة الدراسية بتاعتك كويس، وتعرف تحلل المعلومات، وتقدر بعد كده يبقى عندك ابداعات وفهمك لهذه المادة، فتقدر تخش على الامتحان وتفهم الامتحان وتحل كويس. الاول كان الامتحانات معتمدة على الحفظ، وكانت المعلومات مش بتخرج عن الكتاب بتاع الوزارة. دلوقتي سيادتك بتذاكر المادة كويس، وبعد كده فهمك للمادة هو ده اللي بيبقى عليه الامتحان. عشان كده بنقول الامتحان صعب من هذه الوجهة، ان هو بيعتمد على فهمك للمادة مش حفظك للمادة. تمام كده؟ اذا طالما الامتحان شكله اتغير فالمنهج نفسه اتغير. طبعا الاول كان بيبقى عندك الكتاب المدرسي ما بتخرجش منه اي معلومة بالنسبة للامتحان، لكن دلوقتي سيادتك عشان تاخد معلومة وتحصل على معلومة لازم تدور على المعلومة بنفسك. لذلك وزارة التربية والتعليم أطلقت منصة بنك المعرفة المصري، وكمان عندك جوجل. كل الحاجات دي بتقدر تدور عن المعلومة. سيادتك لازم تعرف مصادر كتير للمعلومة، وسيادتك اللي بتدور على هذه المعلومة وتبتدي تفهم المعلومة صح. فزي ما بنقول كده لازم تفهم المادة بتاعتك كويس وتطبق على كل موضوع كويس. انت المسؤول. النظام القديم مهارة الحفظ بقى والحاجات الامتحانات الكتير والقصص اللي كانت بتحصل دي طبعا كانت كويسة ومناسبة للنظام القديم. نظام أولى ثانوي دلوقتي بيعتمد زي ما قلنا على الفهم في المقام الأول والتحليل لكل معلومة من المعلومات. يعني سيادتك لازم يبقى عندك بقى تعلم ذاتي، يعني تعلم نفسك بنفسك، تذاكر صح، تنظم وقتك، تربط المعلومات ببعضها، ويكون عندك مهارة طبعا البحث عن المعلومة من المصادر المختلفة. وكمان لازم تشغل بقى قدراتك العقلية العليا زي التفكير والتطبيق والتحليل والإبداع. يا نهار أبيض الموضوع وسع يا جماعة. لا الموضوع ما وسعش ولا حاجة، انت بس بتشغل بقى عقلك دلوقتي. مش الموضوع موضوع حفظ وخلاص، لا ده انت بتشغل قدراتك العقلية، يعني في تفكير، تطبيق، تحليل، إبداع زي ما قلنا. وطبعا ده عايز تدريب عشان تكتسب هذه المهارات. الموضوع بس هيبقى جديد عليك، انت ما كنتش واخد على هذا النظام خالص. ولو انت مشيت بنفس النظام بتاع تالتة اعدادي المبني على الحفظ وخلاص، الموضوع طبعا دوت للأسف خطأ، مش هينفع يتنفذ في الصف الأول الثانوي ولا التاني ولا التالت. يعني سيادتك بتبحث عن المعلومة أو بتاخد المعلومة وتبتدي انك انت تطبق وتحلل هذه المعلومة وتفهم المعلومة كويس، لأن السؤال هيجيلك عن فهمك للمعلومة مش حفظك للمعلومة. ادينا عمالين نكرر كتير، فسيادتك لازم تغير من الاسلوب بتاع المذاكرة بتاعك في الصف الاول الثانوي عشان تاخد بعد كده على تانية وتالتة ويبقى الموضوع بالنسبة لك سهل. تمام كده؟ درب نفسك
وعلي من مهاراتك وقدراتك. الموضوع على فكرة سهل مش صعب، لكن انت ما تحطش في دماغك انك انت تحفظ وخلاص، الموضوع ده انتهى. ولكن سيادتك بقى لازم تمرن نفسك على المهارات الجديدة لو انت فعلا عايز تتفوق في هذا النظام. وان شاء الله هيكون على القناة مجموعة من الفيديوهات تخص تنمية هذه المهارات والقدرات، عشان ان شاء الله نرتقي سويا وتكون طبعا سيادتك من المتفوقين ومن الأوائل. مع مستر أحمد علي إن شاء الله أنت من الأوائل. لحد هنا الفيديو بتاعنا انتهى، وانتظروني في فيديوهات جديدة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.